جاو لينا ولاد اختي في العطلة هذه وقالوا لي لازم تخدمي لنا المارشميلو. انا ما حبيتش نخليها في قلوبهم، رحت شريت 10000 جيلاتين وملون ودرت لهم مارشميلو عادي كيما تاع برا، ما كانش اختلاف. مكوناته راهي بسيطة ما يخلعكم ما والو. تبعوا معايا المقادير خطوة بخطوة وانتم ثاني رايحين ديروه وتفرحوا به ولادكم. في طبسي يكون كبير شوية تجيبي زوج مغارف كبار تاع العشاء معمرين جيلاتين، ضيفي عليهم نص كاس تاع الماء. انا هنا درت ربع ومن بعد زدت، يعني زدت ربع. خلطيهم وخليهم على جهة. في كاسرونه جيبي كاس ونص تاع السكر وضيفي عليهم نص كاس تاع الماء، وعندي نص حبه تاع القارص نعصرها ونحطهم على نار متوسطه. في طبسي اخر جيبي زوج مغارف تاع نشا وزوج مغارف تاع السكر، خلطيهم مليح وجيبي السنيوه اللي رايحة تبوشي فيها. صفي هذا الخليط تاع النشا والسكر على السنيوه تاعك وخليها على جهة. بعد ما غلالي ال sirop ونشوف باللي بدا يثقال كما راكم تشوفوا يولي خاثر، نطفي عليه النار ونخليه على جهة. نفوت la gélatine تاعي نلقاها شربت الماء هذاك، نحلها غير بال batteur غير شوية، ونجيب ال sirop تاعي هو سخون، وردوا بالكم تتحرقوا، ونبدا نفرغ فيه بشوية ونطلع مليح مليح. كي نشوف باللي بدا يبيض لي الخليط نضيف عليه هكذا نص ربع مغرفه صغيرة تاع الملح ومغرفه صغيرة معمره تاع la vanille. اذا عندك la vanille السائلة ديريها، وابقاي تخلطي على اعلى سرعة حتى يولي الخليط ثقيل. يعني كي تخلطي بال batteur راح تحسيه باللي ثقيل صي ما تقدريش تزيدي. هنا انا راح نقسم هذا الخليط على زوج، الاول راح نبوشي هو هكذا بابيض، ونجيب سنيوه ونبوشي عادي. وشن هي لازم تكون يدك سريعة شوية لانه يثقل ثمثم. شوي الاخر اللي بقى لي درت له ملون وردي، اذا عندك السائل ديري السائل، انا عندي غبرة زدت طلعته شوية بال batteur وكملت بوشيتو. بعد ما نخلصو نديرو هذاك الكمية تاع النشا والسكر glacé، نرشو من الفوق على هذوك اللي درنا الخطوط هذوك اللي درناهم، وندخلو للفريجيدير هكذاك واحد ساعتين ولا 3 سوايع يحكم روحو مليح. كي نخرجو نلقاه حكم صاي، نقصو بالمقص ومدوه لاطفالكم. النتيجة راهي مضمونه. ما تنساوش ديروا like و abonner وتبارطاجيو فيديو مع اصدقائكم. سلام.